أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. पांचवा पारा 7 से 8 तकों तक की तिलावत कर रहा हूँ। अल्लाह पाक मुझे सही पढ़ने की तौफीक दे और इससे पढ़ने सुनने वालों को अमल करने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा आमीन। ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لما كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا أينما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة وإن تصبهم حسنات يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئات يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئات فمن نفسك وما أرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا من يطع الرسول فقد أطاع الله وأطاع الله ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك ميتا طائفة منهم غير الذي تقول والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل
الله وكفى بالله وكيلا أفيتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا وإذا جاءهم أمر من الأمن أو الخوف أذاعوا به ولو ردوا إلى الرسول وإلى أولي الأمر منهم لعلمه الذين يستنبطونه منهم ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وعرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا وإذا حييتم بتحية فحيوا بأحسن منها أو ردوها إن الله كان على كل شيء حسيبا الله لا إله إلا هو لا يجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. पांचवा पारा 7 से 8 तकों तक की तिलावत मैंने पढ़ी। अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल और मंजूर करे और अगर इसमें पढ़ने में कोई गलती हो तो अल्लाह ताला माफ़ फरमाए और पढ़े हुए को सच्चा जारिया कर दे। या परवरदिगार आलम तो रहीम करीम है, अपनी रहमत नाज़िल फरमा और हमें सिरात मुस्तकीम पे चलने की तौफीक दे। आमीन सुम्मा